السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. هذا الفيديو هذا مخصص للتلاميذ ديال البكالوريا. ان شاء الله غادي نبدا معكم ماده اللغه الانجليزيه. غنبدا معكم يونيت بيونيت وشويه بشويه باش تفهموا اكثر. دونك كنتمنى لكم التوفيق، كنتمنى تاخذوا الباك ديالكم ان شاء الله بون بون نوت. كنتمنى الشرح ديالي ينال الاعجاب ديالكم. غادي نبدا باول درس ديال الجرامر اللي هو gerund and infinitive. هاد الدرس هذا كيقتصر على الحفاظه وعلى البراكتيس، يعني ما عندناش شي قاعده في هاد الدرس اللي كنتبعوها، يعني خاصكم تحفظوا وتخدموا لي زيكزيرسيس بزاف باش يجيكم ساهل. اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هو gerund، شنو هو الانفينيتيف. gerund is verb plus ing، يعني واحد الفيرب كنضيفوا له ing. for example عندنا reading working. So read plus eng reading and work plus eng working. Okay, غندوزو دابا للانفينيتيف. infinitive is verb plus to. for example to read, to work. خديت نفس الافعال باش يجيكم ساهل. donc read plus to read, work plus to work. دابا خصنا نعرفو امتى كنديرو gerund وامتى كنديرو الانفينيتيف. غادي نبداو بالgerund. when the verb follows prepositions، فاش كيكون عندنا الفيرب كيتبع لينا دي prepositions، اوكي، اللي هما to, on, at, for, with, of etc. كاينين وحدين اخرين ما نعطيتكم اللي كيتحطوا بزاف. for example instead of studying all day he went to play football. اوكي، عندنا هنا البريبوزيسيون هي of، الفيرب study زدنا له ing. مفهوم؟ دونك فاش كتكون عندنا شي prepositions دونك كنزيدو ing. when the verb follows some other verbs، فاش كيكون عندنا الفعل كيتبع لينا بعض الافعال اللي هما دونك هاد الافعال هادو خاصهم يتحفظوا: finish, imagine, enjoy, prefer, detest, avoid, spend, miss, suggest, complete, discuss, waste, practice. ملي كيكونوا عندنا هاد الافعال هادو الفيرب اللي كيجي من موراهم كنضيفوا له ing. example I enjoy eating pizza. عندنا enjoy اللي من هاد الverbs هادو، eating donc tout simplement كنزيدو ing، الverb eat plus ing. اوكي، الاكزامبل الثاني he suggests playing football. دونك عندنا suggest من هاد لي فيرب هادو، playing play plus ing. اوكي، when the verb follows some expressions، ملي كيكون عندنا الفيرب كيتبع لينا دي زيكسبرسيون، كيجي من مورا دي زيكسبرسيون يعني من مورا عبارات. اوكي، اللي هما can't resist, can't stand, be used to, feel like, look forward to. for example I feel like eating chocolate. دونك عندنا هنا feel like الفيرب اللي كيجي من موراها ديريكتومون كنديروا له ing eating chocolate. مفهوم؟ دابا غادي نشوفوا الانفينيتيف with to. خصنا نعرفوا الانفينيتيف فيه جوج الانواع، كاين انفينيتيف with to و انفينيتيف without to. غادي نشوفوا يعني الانفينيتيف اللي كيكون عندنا الفيرب كنزيدوا له to، وكاين انفينيتيف اخر كنكتبوا الفيرب غير هكاك ما كنضيفوش له to. امتى كيكون عندنا infinitive with to؟ when the verb follows adjectives، فاش كيكون عندنا الفيرب كيتبع لينا des adjectives. عندنا good, bad, happy, easy, nice, important, difficult, possible, dangerous. يعني فاش كيتبع لينا الفيرب واحد من هاد لي adjectives كنزيدوا له to etc. عندنا وحدين اخرين دونك راه كاين دي adjectives اخرين انا عطيتكم غير مثال. example it's nice to meet you.
عندنا هنا adjective nice الverb meet دونك زدنا له to. الاكزامبل الاخر it's important to do your homework. important اللي هو adjective verb do دونك to do your homework. اوكي مفهوم. when the verb follows some verbs فاش كيكون عندنا الفعل كيتبع لنا بعض الافعال الاخرين كنضيفوا له to. وهاد الافعال هما want need agree appear seem decide hope learn offer plan intend advise tell ask encourage choose expect promise. هاد الافعال خاصهم يتحفظوا اكسترا. كاين وحدين اخرين ما حطيت لكم اللي كيكونوا بزاف اللي كيتحطوا بزاف في الامتحانات الوطنيه. example he decided to go out. عندنا الفيرب decide من هاد لي فيرب هادو to go يعني go plus to. okay he wants to be a teacher. عندنا verb want من هاد الافعال هادو to be ضفنا ليها to. when the verb follows some expressions اللي كيكون عندنا الفعل كيتبع لنا des expressions اللي هما يعني عبارات اللي هما would like can afford how what. example I would like to visit Germany. I would like يعني هاد الexpression هادي من هادو to visit الverb ضفنا له to Germany. دابا غادي نشوفو infinitive without to. امتى كيكون عندنا الانفينيتيف وما كنضيفوش له to يعني كيكون عندنا الفيرب ما كنزيدوش له to. اوكي when the verb follows models فاش كيكون عندنا الفيرب كيتبع لنا models اللي هما must shall will may should might. for example you should revise your lessons. عندنا هنايا model هو should verb revise كتبناه يعني ديريكتومون ما دزناش له ما ضفناش له to. okay your lessons. when the verb follows some verbs and expressions فاش كيكون عندنا الفيرب كيجي من مورا دي فيرب يعني مورا افعال دي اكسبرسيون عبارات اللي هما help let's let recommend would rather used to. for example نعطيو مثال I used to be strong يعني الاكسبرسيون هي هذه الفيرب be ما زدناش له to حيت used to راه expression. let's go to cinema العبارة هي let's الفيرب go without to. اوكي غنشوفوا هنايا امتى كيكون عندنا gerund كيساوي لنا الانفينيتيف with to. يعني فاش كتكون عندنا شي جمله سواء درنا gerund سواء درنا الانفينيتيف with to كيبقى ليها نفس المعنى يعني بحال فاش كيكونوا عندنا هاد لي فيرب هادو begin start like prefer love hate continue الفيرب اللي كيجي من موراهو سواء درناه gerund او لا infinitive with to الجمله كيبقى لها نفس المعنى. for example I like watching TV هنا عندنا gerund ing I like to watch TV نفس الفيرب غير هنا gerund وهنايا infinitive with to الجمله يعني عندها نفس المعنى ما تبدلش فيها حتى شي حاجه. اوكي دابا غادي نشوفوا امتى كيكون عندنا gerund كيخالف لينا infinitive with to. اوكي يعني فاش نقدروا نديروا gerund ونقدروا نديروا infinitive with to ولكن ماشي نفس المعنى الجمله ما كيكونش عندها نفس المعنى. دونك فاش كيكونوا عندنا هاد الافعال هادو remember forget regret stop try اعطيكم مثال for example he stopped smoking يعني توقف عن التدخين he used to smoke but not anymore يعني كان كيدخن ولكن دابا صافي توقف عن التدخين.
المثال الثاني he stopped to smoke. he was walking and he stopped to smoke. يعني المعنى ديال هذه هنا عندنا gerund، هنا عندنايا infinitive. المعنى ديال هذه ماشي توقف عن التدخين، يعني مثلا كان كيتمشى ووقف في شي بلاصه باش هو يدخن، اوكي، باش ياخذ السيجاريت. فهمتوني؟ دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا الدرس، و كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح. كنتمنى لكم التوفيق، وإلا عجبكم الشرح ديالي ما تنساوش تابوناو عندي في لاشين وتبارطاجيو هاد لا فيديو هادي.